يا الله، السلام عليكم شباب. شباب، اربع دجاجات وديج، اربع دجاجات وديج. دجاجات عمرهن صغير شباب، يعني بعدهن ما مبيضات، يعني ان شاء الله تاخذهن يبشرن عندك. طبعا الدجاجات شباب ما يشوفن الا اخلي الاكل جواهن، اللي ياخذهن هو يزينهن. الديج كان مزينه تعرفون، لانه الديج لازم يلقح، مزين لحيته يلقح. وهاي الدجاجات مستواهن فول الفول، وبالحقيقة بعد أحلى. عظم، 5 أصابع، جلد أزرق، مواصفاتهن كاملة. تجي تشوف بعينك بالحقيقة أفضل، لأنه التصوير ظالمهن، بالحقيقة هواي أحلى. سعرهن شباب هن وديك 250، يعني القطعة ب50,000. مكان بغداد الحسينية مال راجدية، اللي يحب يشتريهن يتواصل وياه وإن شاء الله ما قصر وياه.